السلام عليكم مشاهدين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما والوليدات ديالكم والعائلات ديالكم والاحباب ديالكم والامهات الحبيبات الغزالات اللي دائما تاج فوق راسنا، والله يحفظهم لينا يا ارحم الراحمين. يوم جديد ووصفه جديدة ان شاء الله. اليوم غندير معكم ان شاء الله اللحم بالزبيب والبصله، شي حاجة اللي هي زوينة بزاف ومعلكه ولذيذه. غادي هنايا غنشوفوا في المقادير ان شاء الله. غنبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا عندي اللحم ديال الكتف كما كتشوفوا. الصراحة كنت غنفورو الساعة ماين الدار، بغاو لي قال لك بغاو مريقه هكا يعني معلكه بالزبيب هذا، صافي قلت لهم ماشي مشكل. المهم عندي هنا اللحم ديال الكتف كما كتشوفوا، عندي سكينجبير، عندي سكينجبير طري كما كتشوفوا، البزار، الملح، خرقوم، الثومه وشوية ديال البصله والقرفه كما كتشوفوا. انايا فهاد اللحم ما غاديش ندير الزيت نهائيا، ما غاديش ندير الزيت نهائيا، لان كتعرفوا واخا شفتوا زعما واخا شفتوا اللحم راه ما فيش دهون بزاف، ولكن راه ملي كيكون يطيب كما كنقول لكم دائما، راه ملي كيكون يطيب راه كيطلق الدم ديالو للداخل. المهم شرملت الحيمات ديالي بديك العطريه كاملة كما كتشوفوا باش تجينا لذيذة وبنينه ان شاء الله. غادي نستفها في طنجره ديال الضغط كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. يعني هذا اللحم هذا كيجي يعني بحال ديال العراس ولا في المناسبات هكا اللي جا عندكم الضيوف، كيجي زوين ومعلك ولذيذ يا سلام. كنتمنى والله تجربوه وتردوا عليا الخبر في التعاليق ان شاء الله. المهم من بعد درناها فوق النار، يعني ما عندي اللحم كثير، لان عندي اللحم كثير داكشي علاش ما قدرتش نقلبو. صافي بما انني شرملته صافي درت الماء ديالي اللي غادي يطيب فيه حتى طاب ليا اللحم complètement، وكما كتشوفوا راه خرجته درته في مقلة، والمريقه راه شفتوها خليتها كتعلق اكثر واكثر. شديت هنا شوية ديال الزبيب، غسلته مزيان، غسلته رطبته وغسلته مزيان وخليته هنايا على هذه المريقه هذه. نقص لي البوطه ونخليه يتعسل ويتعلق باش تجي داك المريقه مالكه. هنا من جهة شديت هذاك اللحيمات درتهم في الطاوه ديال الفران، ودرتهم بشوية ديال الزبدة، شوية ديال الزبدة هكذا باش يجينا واحد اللذة زوينة وكيجي واحد التحمار زوين في اللحيمات ديالنا. وغادي ندخلو كلشي الفرن غير باش يتحمر داك الطبقة اللي الفوق ديال اللحم ونخرجوه باش كيجي شي حاجة زوينة. ما تنسونيش البنات من les likes ديالكم والتعاليق ديالكم الزوينة اللي كتحفزني، وكنشكر كل متتبع كل متتبعه اللي متبعني، كنشكركم جزيل الشكر ملي كتدخلوا عندي وكديروا لي تعاليق زوينة وال like ديالكم والمتابعات ديالكم، كنشكركم يعني بلا بكم يعني احنا لا شيء. المهم هنا من بعد ما عقدات ليا المريقه كما شفتوا واللحم تحمر ليا مزيان، انا حمرته غير من الفوق، من التحت خليته هكذاك باش ما يجيناش ناشف بزاف. المهم كما كتشوفوا المريقه راه كتجي خاطره ما شاء الله. الزبيب كاين اللي هذا كاين اللي كيعسلو، انا في الدار ما عندهمش مع ديك الحلاوة ديال القرفه والسكر وداك الشيء، كنديرو هكا مع المريقه، يعني كتجي ديك الحلاوة ناقصه وكيجي لذيذ ومعلك مع المريقه. كنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو اللي جد رائع الصراحة. هاد اللحيمات لذاذين بزاف والمريقه واقفة ما شاء الله وكيذوب كي الزبدة كما كتشوفوا راه كيذوب ذوبان. هذا هو الطبق ديالنا والسلام عليكم.